بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي مشاهدي قناة جوهر السويس، الناس اللي بعتت لي أبو حسن الأستاذ طارق البشوش اللي شغله غني عن التعريف، احنا استجابة لرغبتكم ادي معاكم استاذ طارق. طبعا زي العسل. الناس بتقول وش السمح والله. حبيبي يا حاج، حبيبي يا حاج. انت اكيد بتقرا التعليقات. بيقول عليك سعادتك كمان يعني البشوش اللي حاجته في متناول السعر المظبوط يعني. احنا عايزينها تنزل عن كده اكتر والله دي كفايه تمنياتك انت يا طارق. طارق عليك بتبقى مصلحه. بدل ما تاخد كيلو هتاخد اثنين، وانا برضه ربنا يرضيك. وانت صاحب اسره وهم صحاب اسره بس يعني انت حاسس بالناس. عايزين نذبح بعض. الله يخليك. ابتسامتك ايه عنوانك؟ حبيبي يا حاج. معاك ايه النهارده؟ ان شاء الله في بربوني جميل اهو. لسه جاي، ده عامل 70 واحنا بنديهم 60 جنيه. اللهم صل على النبي، اللهم صل على النبي. بصوا يا جماعه، بربوني ده كله كده وسط يعتبر كبير بالنسبه للي في السوق يا جماعه. قلت لي كام؟ ب 60 جنيه. حلوه يا طارق، حلو. ربنا يحسن سوقهم يا حبيبي. الله الله الله. جمبري جزاز. ده جمبري ازاز يا استاذ. نعرف سعره؟ 230. 230 يا جماعه. كم بتعرف كم في الكيلو؟ 30 حبايه في الكيلو ده يا جماعه. 30 حبايه. ده كان ب 300 وهي كان بيعدي 300 جنيه. تمام. كان حجمه معروف. الصدف ده؟ الصدف ب 60 جنيه. 60 جنيه. 60 جنيه يا جماعه الصدف. والحريق يا استاذ؟ الحريق ب 60 برضه 60. نزلت الاسعار يا استاذ شويه. نزلت شويه الاسعار. انا بقول لك احنا عايزينه ينزل. احنا عايزينه ينزل. يعني ده معقول جاي ب 55 جنيه تجاري، وانا لو لما ابيعه ب 60 واجيب غيره احسن. برافو عليك، برافو عليك. وانت هتاكل طازه. ايوه. وهجي لك تاني. وهتجي لي تاني. وانا برضه ربنا يرضى اجيب غيره. صح. مش سهل ان انا امسك. يا ريت والله الكل يتبع سياستك دي يا استاذ طارق. وده المحسني 60 جنيه. حلو. ده ب 80 و 70. ده المحسني يا جماعه. وقار الجميل ده بيجي احجام اكبر من كده. بهار ده. بهار ده اللي صورناه قبل كده يا جماعه، الحجم الكبير. اتفضل. ده احنا كنا بنبيعه ب 50 جنيه وب 40 جنيه. دخل تصدير وصل 120 و130. النهارده مصلحه ان هو موجود. ده عامل 80 جنيه كويس. طب والله حلو. بهار يا جماعه. سمكه في الشوربه وايه تاني؟ شوربه وسنجاري وطواجن جميل. تمام. استاذ احمد عبد المقصود. طبعا الفل يا حبيب قلبي. عامل ايه؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. اهلا وسهلا. بدور عليك. امرني. والله بدور عليك، انا نازل من القاهره جاي لك مخصوص. حضرتك انت عارف اسم حضرتك؟ عصام فتحي. اهلا استاذ عصام. الله يخليك. اكيد من متابعي قناه جوهر السويس. احنا الحمد لله 100 انا عمال ادور عليك وبقول يا رب الاقيك. يا ده انا سعيد باللقاء. سعادتك. الله يخليك. الله يخليك. نكمل مع بعض اللقاء ونفضل مع بعض. ماشي. ايوه يا استاذ طارق. ده قلنا بهار بكام؟ 80. الكشر ابو ورده امور على كشر بكام؟ 80. تشكيلة ملص على كشر على فوانيس. ابو عفانيس على ابو ورده 80. ده كحله بقى. ابو كحله ده سمكايه حلوه. 10 على 10. 10 على 10 مرغوبه. دي عامله 100 جنيه. آلية وايه؟ آلية قلي وشوربه. تمام. بس دي بتعيش في الشعب المرجانيه على ما اظن. بتعيش في الشعب المرجانيه. حلو.
والدنيس يا ابو حميد تريس بكام؟ 80. 80 كويس والله. ده تشكيله دي، تشكيله ضربين على ناجي. ضربين على ناجي. بكام الزرابين على الناجي؟ 70 جنيه. 70. حلو يا استاذ احمد، يا استاذ طارق. في بياض اه 60. ده جرأة 60 جرم بياض. جرم بياض 60. سنار ها؟ الله ينور عليك، الله ينور عليك. دي هدي الباركود. لا نخلص حق دي الاول. حبيبي يا حاج. بكام الكيلو فيها؟ نعم ده انا هشوفه ب 60. حلو جدا. ويا جماعه بصوا يعني السمكه بتحكي على نفسها، الزبط بتاعها واضح جميل. زي ما احنا قلنا اي مواصفات تاخدها دور على الزبط، دور على التماسك بتاع السمكه، دور على عينين السمكه. السمكيه دي بقى ايه دي؟ باراكودا. باراكودا. اتكلم بالعرض يا استاذ طارق. ده حاج. زي كيلو فيها 70. طب والله كويس. ده كان صفحتنا النهارده مع الاستاذ طارق. ربنا يحسن سوء. حبيبي يا حاج.